السلام الخوت. صافا ترونكيل كول. هاد لا فيديو بغيت نوريكم كيفاش ربحت 756 يورو في ساعتين. هنا شفتوها، سيتي لو 13 مارس 2020. كيفاش ربحتها؟ كان خطاب تاع ماكرون. كنت مريح بحال هكا في الدار، خرج خوطا، المهم نتفرج في الخطاب ديال ماكرون. قال لهم صافي، قال لهم غدا غادي يسدو كلشي، غيسدو المدارس، ما كاين لا قرايه لا والو، غنبداو الحجر الصحي. هاد النهار كانت ديجا لا بورس ديال فرنسا كطيح. بون j'ai misé sur comment dire, j'ai fait un short et du coup طاحت encore et donc خديت 756 اورو في ساعتين. دونك كانت هاد السيمانه كانت مزوره ديال بصح. هنا كنت خديت 756 اورو، انا خسرت شي حاجات بون، مي اهم حاجه 756 اورو، ولكن افيك ان كابيتال ديال 1000 اورو، يعني 75% ديال ديال البينيفيس. يعني انك كون كانت عندك 100 مليون غادي تجيب 75 مليون ساعتين. that's the point. هنا bon des comment dire, des trucs comme ça. غد ليه ربحت شويه، درت 100 اورو 34، خسرت عاوتاني شويه. هنا عاوتاني كانت شويه خسارات، ناقص 18 ناقص 100 هكذا. كنت نجرب شويه في البيتكوين. هنا بون خسرت هنا 464، وكنت ربحت 411 قبل ما نخسر 464. وهنا هادشي اللي بغيت نهضر لكم عليه في الفيديو. هنا شنو كان وقع ليا؟ كنت ربحت 756. بون داخل مليون ديال الكابيتال، ربحتي 8000 درهم في ساعتين. يا سلام، صافي شويه فهمتي كتربح ابخي. شوف هذاك الربح ساهل، كتربح ابخي 7000 ريال. دونك هادشي سي ميم با دي تروك دو 1 مينوت 2 مينوت. ابخي كتربح هنا 1000 درهم. وهنا كنت مريح. نعاود لكم هاد القضيه. هنا شنو كان وقع لي؟ كنت مريح. كانت الجمعه وكنت مشيت للكا اف سي، كنت لعبت الكره، مشيت المهم من بعد غادي للكا اف سي، خديت واحد المهم خديت الموني، و او ميم طون كنت حال واحد البوزيسيون كانت قريبه ل10، وكنت خاسر. هنا كنت خاسر جوبون شي 60 اورو بحال هكا وشويه. شويه بون مشيت ناخد الموني، اون فوا بغيت نرجع نشوف البوزيسيون، لقيت لي مارشي سدو. صافي وصلت 10 تاع الليل، جوبونس ولا 9 ونص، 10 كانت. قلت او فاك، قلت تصور نهار الاثنين مع شحال لابورس يكونوا يطلعوا لي كومون دير، يطلع زعما كومون دير لانديس ديال الطاليان، وتزغ مشات لي شي 500 اورو ولا شي با. جو بونس كان ستوب لوس، كان في ان نيفو كوميم لي مي كانش. المهم كان شويه طالع كوميم. اي دونك كنت مريح بالليل مع كنت مريح لحد بالليل بحال هكا. كنهضر بحال هكا مع شي خوتنا، وانا حلو نلقى 411 اورو.
مشى مريح بحال هكا لقيت دخلت 80,000 ريال بدون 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 أي جهد، بدون أي effort. هنا صافي، هنا كتوصل ديك الجنون العظمة، جنون العظمة، كتقول صافي أنا وليت مقوّد بون ب1000€ وليت تندخل شي با 1000€، 1000€ دخلت شي با 200% في 2 جوغ. كتقول واو سي بون وصلت. وهذه أقوى حاجة ملي كتوصل لهاد النيفو، وكتولي كصافي كتولي تاخد. حيت هنا باش هنا أول حاجة اش كان واقع، كان لو فيت كانت ديجا مع الكورونا وداك الشيء، كانوا لي مارشي اون شوت ليبر، دونك أي واحد كان يقدر يربح هنا بون. ولكن واحد اللحظة صافي تيغلب عليك داك البيي بسيكولوجي، كتولي دير نامبورط كو. وهنا فاش بديت كنخسر، خسرت 464 هنا في لا ميم سواغي. من بعد غنكون رجعت جوبونس في لي زوطخ جور، المهم رجعت دخلت هنا 104، من بعد دخلت سميتو دخلت 16. ولكن هذه أقوى حاجة. من بعد ملي كتربح واحد اللحظة صافي كتطغى، وملي كتطغى كتولي فيك الطمع، والطمع تيخليك تاخد دي ريسك بزاف، وكيولي تولي كتخسر. ودا ديجا راه المهم ماشي هذه الخسارة الوحيدة اللي عندي، ديجا عندي بزاف د الخسارات، ولكن هذه حيت بانت هنا ما كوريتها لكم. ولكن راه بزاف لي تريدر، المهم اون فا با دير تريدر راه شي حاجة عاوتاني، كلشي ولا تريدر. انا ماشي تريدر، انا المهم غير اماتور بحالي بحالكم، شي با بروفيسيونيل. دونك الانسان في يوتيوب تيوريو اش يوريو الناس، تيوريكم تقول لكم كذا تربح 600€ شهريا، ولا تربح هذه كذا. من هنا تبدا يطمعوا فيكم. الربح سهل والخسار حتى هو سهل، والخسار سهل من الربح. دونك الدراري بغيتكم سميتو تفكروا في هاد القضيه، و vous commencez pas à faire n'importe quoi بفلوسكم، وتا ماشي بفلوسكم، حتى لو فات تاع ان بنادم ما يبقاش ينصب عليكم. بنادم راه شي با تنتفرج في شي فيديوهات تنقول سي هادشي ماشي حشومه، ولكن فهمتي الا كنتي باغي دير دي فيديو في يوتيوب باش تربح كوميم، تربح شي با شنو الهدف. واش لي فيو جو بونس با غايجيب بزاف لي فيو. باغ اكزومبل واحد عنده شين ديال توتالور، كنت نشوف واحد خونا مهم مغربي تيقول لك كيف اربح 600€ شهريا من الفوركس بلا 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 بلا. ولكن تنقول لنا شنو الهدف تاع خونا؟ الهدف تاعو هو شي بارطاجي شي معرفه مع الناس. الا كان بغى يبارطاجي المعرفه ديالو مع الناس، خص يقول للناس ها انا راني كنربح وهنا راني كنخسر، داكور. اما غايقول للناس راني غير كنربح، وهو شي با غيجيب في لا فيديو غيجيب فيها واحد 20,000 تاع الناس، دونك غيجيب 20€، 4000 ريال، و ميم طون غادي يخرج على بنادم يمشي يخسر فلوسو، يخسر بزاف، يخسر فلوسو في هاد الدومين. ولا ما كانش المشكل ديال التريدين راه بزاف الناس تيخسروا، الاكثريه تيخسروا. وماشي ماشي ماشي لو فيت تبقى تكون انجينيور، ولا تكون واحد تكون زعما ما عندكش الباك هو اللي يخليك تربح ولا تخسر. بنادم تلقى بنادم فهمتي طايب بزاف وتيخسر لمده 10 سنين، ولكن اون طون كيدخل فلوس في حاجه اخرى. كتجي مع واحد مغربي مقوده عليه ومشي خدام فهمتي، تيجي بالسميك وغادي تقول ليه حط 300€ 400€ في شي بلاتفورم، وغتمشي ليه العاقته هو فيها. اون طون كوم دير ساشون كو خونا ما عندوش اصلا ان باجاج باش المهم في هذا الدومين، راه زعما حشومه ديال بصح. و دونك كاين سوا
بنادم باغي يربح لي في، لا ربح لي في ما غاديش تربح اصلا بزاف لي في هذا الدومين. ودونك وسينون سوا باغي يدير هو اون بلاتفورم وينصب ويدير فهمتي يقول للناس سيروا هاد البلاتفورم سيروا خدموا فيها، ومن بعد هو ياخذ لا كوميسيون تاعو في سميتو. دونك الدراري انا بغيت نقول لكم ماشي انا فين ما تنوري اون فيديو على التريدين، حذاري حذاري حذاري، حيت الناس مشاو لهم فلوسهم، انا مشاو لي فلوسي، وبزاف الناس مشاو لهم فلوسهم، ماشي فهمتي تلقى 90% تاع الناس يمشيو لهم فلوسهم، سيرتو فاش السي اف دي 90%. دونك 9 على 10. دونك الانسان الا كان يدير هذا الشيء دو مانيير بروفيسيونيل خاصو يفيزي واحد 5 سنين ولا 10 سنين باش فريمون يميتريزي راسو، ويميتريزي بزاف د الحوايج يدخلوا في هاد. دونك انا المهم تندير دوطخ فيديو باش تنبريسيزي تنهضر فيهم على لي بيي بسيكولوجيك، على الاستراتيجي، على بزاف د الحوايج. ولكن الدراري تنعاود وتنقول لكم ما سميتو ما تزرفوش وتمشيو عند لي بروكر اللي كيطلقوا عليكم. انا فوير عندي ماي اي جي ماركت، قلبوا على اي جي ماركت تلقاوه ديجا كوتي في لابورس، تلقاو السياج السوسيال ديالو في لندن، تلقاو عنده 40 عام ديال ليكزيستونس. دونك انسان ديجا تيبغي يدخل شي بلاتفورم تكون شي بلاتفورم فريمون سيور، واخا اي جي ماركت براسو ماشي سيور حيت اي حاجه ماشي سيور فهمتي. دونك على 100% او موان انسان فهمتي داخل عليها المهم يخرج باقل اضرار الا ما خرجش. اذا المهم راك فهمتوا الميساج الدراري. المهم نخليكم دابا، و عندكم دي كيسيون ولا شي حاجه خليهم لي في لي كومونتير. بيس الدراري، باي.